bounce. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في لاشين ديالكم سيمبل سوليوشن. اليوم غادي نحاول نشوفوا المبادئ في المنطق ولا باك. دونك عندنا التمرين هذا. التمرين الأول سيبلي للناس اللي كيقراو الاس في تي و ساينس مات. دونك هذا التمرين هذا كيقول نعتبر A appartient de N مجموع N montre que A puissance 2 ampères s'applique à ampère. الوغ هنا عندنا جوج طرق باش نوصلوا لهاد البرهان هذا. عندنا جوج طرق. عندنا الطريقه الاولى اللي غادي نعملو بها اللي هي طريقه استلزام مضاد للعكس. الوغ نكتبو الطريقه الاولى استلزام المضاد للعكس. الوغ دابا غنشوفو هاد الطريقه هادي كيفاش غادي نخدمو بها. اول حاجه اللي غادي نديروها غادي نعتبروا بان نقولوا سي A puissance 2 ampères s'applique à ampère. دونك اول حاجه اللي غادي نخدمو عليها اون فوا كتكون عندنا A s'applique B. الا كان صعيب علينا باش نبينو هاد الاستلزام هذا يمكننا نبينو بطريقه اخرى، يعني استلزام العكسي مضاد للعكس. يعني شنو هي؟ يعني هي نفي B كيستلزم نفي A. الوغ كيفاش غنوضح هاد النفي استلزام B سابليك نفي استلزام A؟ كيفاش غنعتبروا بان هاد جوج تعابير متكافئه؟ الوغ هنا غناخدو واحد المنطق توجور كنديرو ليه المثال اللي هو مثال واقعي. كنقول A كيستلزم B يعني الا نجحت، الا جبت نقطه مزيانه غادي ننجح. دونك A هي الا جبت نقطه مزيانه كتستلزم B باني غنجح. دونك هنا الاستلزام العكسي شنو هو؟ الا ما نجحتش اوتوماتيكمون باني ما جبتش نقطه مزيانه. يعني الا ما نجحتش يعني النفي ديال B سابليك باني ما جبتش نقطه مزيانه. دونك هذا هو التفسير ديال هاد التعبيرين هادو. دونك هنايا غادي ناخدو النفي ديال B كتستلزم النفي ديال A. كيفاش؟ غادي نعتبرو اون A بير، يعني العكس ديال A امبير. غادي نخدمو بان A بير يعني استلزام ديال هاد التعبير سابليك استلزام ديال هاد التعبير هذا. هذه هي الطريقه اللي هي استلزام مضاد للعكس. يعني غادي ناخدو اون A بير يعني زوجي. اش كيستلزم لينا؟ اش كيعطينا بان A كنكتبوها على شكل A كتساوي 2 K sachant que K appartient de N. دونك اش كيعطينا هنايا؟ الا رفعنا ل A puissance 2 اش كيعطينا؟ تعطينا 2 K A puissance 2 sachant que K appartient de N.
توجور كيبقى عندنا هاد سابليك، يعني أ أس 2 كتساوي لنا 4 ك أس 2 sachant k appartient de n، يعني أ أس 2 يعني أ أس 2 اش كتساوي لنا؟ كتساوي لي 2 في 2 ك مربع sachant k appartient de n. يعني هاد الكتابة هادي اش كتعطينا؟ كتعطينا بأنه إلا كان عندنا أ بير فإن أ بويسون دو بير، يعني كتبها لنا بهاد الطريقة، يعني دو ك يعني بأنه العدد بير. دونك هاد العبارة هادي صحيحة. دونك لقينا العبارة نفي بين تستلزم نفي أ. دونك هنايا كنستنتجو بأن أ بويسون دو ان بير s'applique à impair. دونك هادي لقيناها بطريقة استلزام المضاد للعكس. الوغ هنا غادي نحاولو نديروها بالبرهان بالخلف. الوغ البرهان بالخلف شنو معنيتو؟ إلا كانت أ كتستلزم بي، يعني أن أ بالبرهان بالخف كنديرو أ إي نفي بي. إلا كان أ تستلزم بي صحيحة، دونك هنا غادي نسيبوزو واحد ليكسبرسيون عندنا أ بويسون دو ان بير اي أ بير، يعني النفي ديالها أ بير. يعني هاد العبارة هادي يعني غادي نحاول نكتبها على شكل مات، ونحاول نلقى بأنه شي حاجة بأنها متناقضة مع المات باش دونك غادي نحاول نكتبها على شكل مات. دونك نخدم بهاد أ اللي هو بير ونرفعو لأ بويسون دو. دونك A égale 2K, sachant que K appartient de n. نرفعو A puissance 2 غتعطينا 4K puissance 2, sachant que K appartient de n. Donc A puissance 2 est un nombre pair. Ce qui donc لقينا هنا بأن A puissance 2 nombre pair، يعني هذا متناقض. ce qui contredit que A puissance 2 est impair. ميمكنش عدد يكون في نفس الوقت فردي وزوجي. دونك A puissance 2 impair s'applique que A est impair. علاش؟ حيت لقينا هاد
لقينا هاد العبارة هادي خطأ. يعني برهان بالخلف كناخدو عبارة كنبحثو عليها بأن إلا كانت خطأ دونك كتكون عندنا هاد العبارة الأولى فري. إلا كانت هادي فو سي اوتوماتيكمون هادي غتكون فري. دونك غادي نشوفو السؤال الثاني اش كيقول. السؤال الثاني كيقول بأنه إلا اعتبرنا n petit n appartient de l'ensemble n qu'il montre que n à puissance 2 plus 5 n'est pas multiple de 4. يعني بأنه هاد العدد هذا ماشي من مضاعفات 4. دونك هنايا توجور حنا ما عمرنا ما تعاملنا بهاد هنا ني با تعاملنا بهاد ليكسبرسيون ديال ني با. توجور كنقولوا بان شي حاجه بويسون اولا شي حاجه مضاعف ديال العدد. هي كتجينا ساهله باش نمونطريوها. دونك هنا غنديرو برهان بالخلف. الوغ شنو غادي ناخدو؟ برهان بالخلف اش غناخدو؟ غناخدو النفي ديال هادي، ناخدو هاد العبارة والنفي ديال هادي ونقلبو على شي حاجة اللي تكون كما عملنا سابقا تكون شي حاجة إيلوجيك باش نرجعو نقولو العبارة الأولى بأنها صحيحة. دونك غادي نسيبوزو n à puissance 5 n à puissance 2 plus 5 est multiple type 4. يعني هادي غنحاول نكتبوها بالمات. دونك غنعملو n plus 5 كتساوينا 4k sachant que k appartient de n. هذه هي التفسير ديال هاد العبارة هادي. دونك نحولوها على طريقة المات بهاد ليكسبرسيون. يعني n à puissance 2 اش كتساوينا؟ كتساوينا 4k moins 5. toujours k appartient de n. منساوهاش. يعني n à puissance 2 كتساوينا 4k moins 6 plus 1. يعني ناقص 5 كتكتب على شكل ناقص 6 زائد 1. توجور كنعملو 2 يعني كتعطينا 2 هامل لاثنان ك ناقص 3 زائد 1. دونك هاد العبارة هادي اش كتعني؟ كتعني لنا بأنه هذا عدد فردي. دونك n à puissance 2 est un nombre impair. Donc n est un nombre impair. خدناها من العبارة من التمرين الأول. إلا كان عندنا n à puissance 2 impair يعني n est un nombre impair. غادي نحاولو نعاودو نحاولو نكتبو n على هاد الطريقة. دونك n كتساوينا 2 a
زائد واحد sachant que A appartient de N حيت امبير كنكتبو على هاد الشكل هذا. غادي نحاولو نعوضوه بالكتابة ديالنا اللي غيعطيني 2 A بلس 1 A بويسون 2 زائد 5 كتساوينا 4 ك. دونك هاد الكتابة هادي متطابقة هامة غتولي عندنا هي 4 A بويسون 2 زائد 4 A زائد 1 زائد 5 كتساوينا 4 ك. توجور غنحاولو نبسطو الكتابة ديالي باش يبين لنا المتناقضات. غتعطيني هي هنا غادي نحاولو هاد الكتابة كاملة نقسموها على جوج حيت 1 زائد 5 هي 6. دونك غتعطيني هنا جوج أ بويسون 2 زائد 2 أ زائد 3 كتساوي 2 ك. دونك هاد 3 هادي غادي نحاولو نقسموها نديرو جوج زائد 1 2 أ بلس 2 زائد 2 أ زائد 2 زائد 1 كتساوي لينا 2 ك. غادي نعملو ب2 هنايا ندير 2 أ بويسون 2 زائد أ زائد 1 زائد 1 كتساوي 2 ك. دونك هاد الكتابة هادي كتعني بأن هاد العدد فردي امبير، وهاد العدد هذا كتعنينا بأن هادي كتابة بأنه بير، يعني هادو بجوج متناقضات سكي امبوسيبل. يعني هنا غنجي ندير سكي impossible. D'où donc on a d'où n à puissance 2 plus 5 n'est pas multiple de 4. يعني كما عودنا د n سوا بصفر واحد جوسكا لانفيني بلس 5 عمرها ما غتعطينا لا صوم ديالها مضاعف ديال 4. دونك فوالا هذا هو التمرين الاول بالنسبه للدرس ديال المبادئ في المنطق. جيسبر بانكم تبارطاجيو لو ماكسيموم هذا الفيديو هذا باش تعمل فائده، وما تنساوش تابونا وبارطاجي لو ماكسيموم. ميرسي.